السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رجعنا لكم اليوم حلقة جديدة وطبخة بدها تعجبكم تدعونا عليها. هي برياني بلحم الغنم. سهلة كتير، ما بدها شي. على بركة الله. المكونات: قول بسم الله الرحمن الرحيم وصلوا على النبي. بدكم 3 كاسات بسمتي، رز بسمتي طويل، حبته طويلة، صولناه غسلناه ونقعناه بالمي شي حوالي 20 دقيقة. بدكم بصل شرحات، 3 بصلات هدول كبار سويناهم. بدكم كيلو إلى كيلو ونص لحمة بعظم. بدكم بطاطا هيك قاسمينها، شايف شلون بكر بكر، حاطينها هلا بمي مشان ما تسود. بدكم معجون الثوم مع الزنجبيل مع بعض هدول، او اذا في كل واحد لحاله. بدكم خلطة البرياني، البهارات تبع البرياني. بدكم كاسة لبن خلصت. هلا مشان البهارات تبع البرياني بتقول لحالكم شو هي، بتقدروا تجيبوها جاهزة من السوق، او بدكم تحضروها سهلة كتير. ما بدها شي، بدكم ورقة وقلم بس. شو هي؟ هي عبارة عن ملح، كركم، زنجبيل، فيها توم، فيها الخوخ مجفف مع البذرة تبعه، قرفة، فلفل أسود، وكمون، وكزبرة يابسة، وحبة بركة، وورق غار، وشمرة، وحلبة، وهيل، وسكر، وشو كمان، وقرنفل، وخليها ربكم. ايه، هي كلها موجودة هون فيها. خلطوا هي مع هي وهي مع هي تطلع. أو إذا بدكم تجيبوها جاهزة أسهلكم، ولا بدكم ورقة وقلم مثل ما قلت لكم. هلا بنبدا على بركه الله. شو بنساوي؟ من 4 معالق زيت، حطينا بصلات من الليون لحتى يرمقوا. شايفين شلون صار لونهم على ذهبي. هلا الدقيقه الثانيه بنقيم نصهم على جنب، والثانيات بنضيف لهم بقى 4 معالق معجون الثوم والزنجبيل. ضفنا اللحمات، ونضيف هلا معلقتين البهار برياني، ونضيف اللبن. بعدين 5 دقائق ثانيات بنحط 4 كاسات مي، بنغليها، بندوب ملحها، ونغطيها على نار واطية لشي ساعتين لحتى تروح اللحمة النيبة وتستوي. بالوقت هاد بنكون حطينا الرزات 8 كاسات مي مع ملح طبعا، وبنحطها على نار واطية. هلا بنغطي الرزات لربع ساعة، بنطفي تحتهم وبنصفيهم، يعني 3/4 الاستواء، لأنه نكمل الطبخة مع اللحمات. هلا بنحمل الفرن على 350. هي طنجرة منيحة للفرن حديد. بنحط طبقة زيت بالسفل، نفرد بطاطات بالسفل. هلا الرزات مثل ما قلت لكم 3/4 الاستواء. نحط طبقة هلا على البطاطا، الكمية الكبيرة تحت، بعدين بنخلي شوي بنحطهم فوق اللحمات. هلا بنحط اللحمات ونحط المرقة. هلا بنحط بقية الرزات على الوش. هي بابريكا او فلفل احمر مع مي سخنة مشان نلون فيهم رزات الفوانيات. في زعفران بتحطوا زعفران، في عصفر تحطوا عصفر، يلي بدكم اياه. تحطوا البصلات، بدكم تحطوا كمان عندكم كزبرة تازة. الفرن هلا حامينه على 350 فرنهايت. بنحطهم هلا هن مغطيين جوا 30 35 دقيقة. طلعناها من الفرن، اللهم صل على النبي، لكم منظرها، لك البخار عم بيطلع منها. هلا بنقيم الغطا على جنب لانه سخن مثل النار. عن اذنكم شوي. هلا بنسكبها بقى بصحن حلو، بنزينها وبنجيبهم اياها من تحت لفوق. بنتوبوا على ايديكم مثل النار. بسم الله. هلا بنزينها بشوية كزبرة وبقدونس تازة واحلاها. ان شاء الله جربوا بيتكم تعجبكم، وتدعونا. لا تنسونا من الشير واللايك والسبسكرايب والدعاء. في عنده سؤال يبعث لي على اليوتيوب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.